دعامات الانف من الحاجات طبعا اللي بيتميز بيها مركز جراحات الشخير لكل عمليات الانف. هنشيل الدعامه دلوقتي لعمليه حاجز انفي الثانيه، ونسمع من المريض. قول لنا يا محمد اخبارك ايه؟ يا نهار ابيض. لا بجد جميل جدا بجد. انا كنت قاعد 10 ايام موت، ما كنتش بعرف انام خالص بسبب مناخيري. قول لي النفس عامل ايه؟ انت بتضحك. لا زي الفل بجد والله، والله العظيم فعلا حلو قوي. مصدق؟ لا لا حلو بجد والله، جزاك الله خير. الحمد لله على سلامتك يا حبيبي. اه تاني. الله يبارك لك يا دكتور، والله جميل قوي. انا ما كنتش بعرف انام بالليل مش مصدق؟ لا. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا دكتور.